بصوا يا جماعه فيديو النهارده ده بقى يعني ايه، عايز اعرفكم بس دماغ المصريين لما بتشتغل. دي دماغ المصريين، طبعا دماغ المصري ولا تقول لي ياباني ولا الماني ولا اسباني ولا صيني ولا هندي. بصوا يا جماعه دماغ المصريين، واحد عامل مسمار قد ايه يبان في الكتينه، قال يعني هو كده عشان يربط ايه الكتينه، يعوز يشد يقف من المشوار يروح جايب مفتاح 10 ورابط سنه وفاكك سنه ويشد الكتينه. هذا يا جدعان دماغ المصريين، عشان بس نعرفكم ان احنا دماغنا شغاله. دي دماغ مين؟ دماغ المصريين. ودماغ مين تاني؟ ايه؟ ودماغ مين؟ دماغ الوسطى محمد احنا عاوزينها. لا مين اللي عمل دوت؟ اللي واحد ابن حلال. دماغ مين؟ ايه؟ دماغ مين؟ دماغ فراج ده يا جماعه. ماشي. فراج ده مشغل دماغه وقال لما اعمل المسمار الحلو ده ويشد بيه الكتينه زي ما انتم شايفين كده المسمار ده. ده دماغ مين؟ شغل سند وسند. دماغ مين؟ المصريين. لا دماغ فراج. دماغ ما هي العلافه ايه؟ بصوا يا جماعه الاختراعات اللي احنا بنشوفها، ادي يا جماعه دي الاختراعات اللي احنا بنشوفها من المصريين اللي هيجيبوا لنا جلطه. والله العظيم احنا هيجي لنا جلطه بسبب المصريين واللي بيعملوا فينا. ادي اهو مسمار طويل 10 بسم الله ما شاء الله، مسمار تقريبا 20 سم ده ولا 50 سم ده ولا ايه ده، وزي ما شايفين كده يا جماعه